وسخرنا مع داود الجبال يسبحن وطير وكنا تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها
وكنا بكل شيء عالمين وكنا وكنا لهم حافظين وأيوب إذ نادى ربه وأيوب إذ نادى ربه وأنت أرحم الراحمين وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا رحمة من عندنا وإسماعيل وإدريس وذكر كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين
رب لا تذرني فردا وزكريا
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والليل إذا يسر والشمس والليل إذا يسر هل في ذلك قسم والله
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد وصبت عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة لا
فصل